Bon، السلام عليكم، رجعنا لكم فيديو جديد تاع تين عند كونا. Bon، هاد المرة راح نبداو نديرو لكم niveau 6، partie 6. ان شاء الله كيما عودناكم درنا niveau 5. البارح تعطلنا شوية، ما قدرناش نحطو la vidéo تاع niveau 6. اليوم بربي ان شاء الله نحط لكم niveau 6 et niveau 7. ما نطولش عليكم بزاف، نبداو directement. Commencer partie niveau 6. Chaque fois تكبر ال plateforme اللي نلعبو فيها. اول étape نجيبو la boule. تاك تاك تاك، c'est bon. هذه bon، toujours نلمو les boules هادو. Bon، ساعات ال mécanisme تاعها يقلق شوية. Bon، لهنا اول معين. Bon، نعاودو نرجعو للشجره. اوه، طحنا. Bon، comme ça bien. Un, deux. C'est fini. Bon. Bon, maintenant, on a besoin de هذا. بصح مش لهنا بعد، parce que نحتاجوه لهنا. ارواح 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 ارواح. C'est bon. معين رقم 2. منا دوكا directement نصوتيو ليه. هنا تثبت روحك، وحدة زوز، وحدة زوز. شوف الدم. طلع منا بعدا شوية bizarre. Bon، هي كانت لهنا la troisième، mais exactement كيفاش نطلعو لها. نوتيليزي يعني نوتيليزيو يعني الريح. اوه، bon، نعاودو. كوري تعطيك في الوقت محدد. اوبا، هذه la troisième. Bon، جيب لي ربي impossible. نعاودو نرجعو. لهنا ترواحك. اوه، نحتاجو la boule نديوها معنا. راحت. La prochaine, la prochaine, la prochaine, parce que. عرفت وين كنا. لا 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 لا. اوه طاحت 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 طاحت. عاود عطاها لنا لهنا. عندنا شوي زار لي خطرة هذه، بصح لازم تثبت روحك كون قادر انت بعد طيح. اش مازال؟ مازالت وحدة. حتى تخلى la partie خلصت. مازال منا نمو les boules. واحد زوز ولا هنا اباوت. la boule اللي نحتاجوها وين جاب لي ربي منا. شفناها منا. طاحتش. راك نيتيليزيوه باش ايوا باش ميزيدش يديرونجينا. كونو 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 باي باي. هكا نكونو كملنا لكم la vidéo، كنا niveau 3 جبنا المعينة الكل. ما كانش partie صعيب شوية. ما تنساوش abonner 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 abonner، ونقول لكم باي باي.